السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا دكتورة سارة عفيفي، أخصائي الأنف والأذن والحنجرة. هنتكلم النهاردة عن أهم عيان في طوارئ الأنف والأذن ويمكن في الطوارئ عامة، هو عيان الاسترايدور. الاسترايدور يعني ايه؟ هو high pitched voice، صوت عالي نتيجة turbulent airflow، الهواء اللي خارج من الأبر تراكية واللارynx فيه turbulence نتيجة obstruction. يعني الهواء بدل ما هو يخرج سموث في obstruction فخرج turbulent، خرج في turbulence في الاير فلو، فعمل صوت عالي اللي هو الهاي بيتشد فويس اللي هو الاسترايدر. تمام. طيب ده ممكن يكون مع الانسبيريشن يبقى inspiratory سترايدر، ممكن يبقى مع الاكسبيريشن يبقى expiratory سترايدر، وممكن يبقى باي فيزيك. الانسبيراتوري سترايدر يبقى بالمنظر ده الاكسبيراتوري سترايدر مع الاكسبيريشن، والباي فيزيك هيبقى بالصوت ده. تمام. طيب عيان الاسترايدر ده very emergent، انت لازم تتحرك في كل الاتجاهات في نفس الوقت. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انت لازم مثلا ان انت تاخد history، تعمل examination، تبتدي على طول management او primary management وبعد كده further management، كل ده مع بعضه، يعني التلاتة مع بعض. طيب اول حاجة، انت هدف المانجمنت كله ان انت تحدد السيفيريتي والكوز والليفل اوف obstruction. طيب بالانسبكشن كده انت بتبتدي تبص على العيان وانت بتاخد الهيستوري، تبتدي تبص عليه تشوف في وركنج الى نزاي ولا لا، في انتركوستال ريتراكشنز او ساينوزز، الاكسجين ساتوريشن اخباره ايه. لو اقل من 94% انت فيري ايمرجنت، بتتحرك بسرعه جدا. لو اكتر من 94 ممكن تبقى ايه in minutes او hours، على حسب انت الكوز ايه وعلى حسب بقيه الهيستوري ماشي ازاي. البالبيشن بتبتدي تحس النك بتاعته فيها ليمف نودز، فيها ماسز، الثيرويد اخبارها ايه، فيها جويتر، التراكية سنتراليزد ولا مش سنتراليزد، سوبرفيشال ولا ديب، العيان النك بتاعته اوبيس ولا رقبته رفيعة وتقدر تحس التراكية كويس، تفرق ما بين الثيرويد كارتلج والكريكويد، يعني الدنيا واضحة ولا مش واضحة. كل ده بتفضل تبص عليه في البالبيشن. في الاكزامينيشن طبعا انت عايز تبص على الفوكال كورد، هتبص على الفوكال كورد ازاي؟ يا اما بالميرور والتانج ديبريسور والهيد لايت. خلي بالك ان الميرور والتانج ديبريسور دولت ممنوعين في حالة الابيجلوتايتس، لان عيان الابيجلوتايتس لو لمست الابيجلوتس هيحصل سيفير اوبستراكشن مرة واحدة، فانت لازم تعمل اكسكلوجن قبل ما تمسك الميرور والتانج ديبريسور او قبل ما تدخل اي آلة. تمام. اللارنجوسكوب بقى، او اللي هي العدسة 70، والفليكسبل فايبرو اوبتيك، ايهما متوفر؟ فايبرو اوبتيك اظرف واحسن، لكن لو مش متوفر لانه غالي فهتلاقي اكيد العدسة 70. بص على اللارنكس عشان نشوف الليفل اوف obstruction والكوز اوف obstruction. اخر حاجة الدايركت لارنجوسكوبي، ده بيبقى اندر GA، ده في الاخر خالص، وده هدفه ان احنا ناخد بايوبسي او نشوف further assessment. طيب انت دلوقتي بصيت على العيان، اول ما دخل احنا قلنا هنعمل history examination وبرايمري مانجمنت، كل دوت مع بعض. البرايمري مانجمنت ايه؟ طبعا حط على طول العيان على اكسجين ماسك، وممكن ادرينالين نيبولايزر. ادرينالين نيبولايزر بيحسن الدنيا كتير جدا، اي في ستيرويدز واي في انتي بايوتيك، ولازم تتصل بالتخدير، ولو انت في مستشفى كبيرة تتصل بالسينيور كونسلتانت. كل دولت لازم يبقوا في نفس واحد ورا بعض. تمام. دي بقى اللي هي ان انت تعرف السيفيريتي بتاعت العيان، زي ما قلنا لو في ريتراكشن سوبراسترنال ريتراكشن او انتركوستال ريتراكشنز وركينج الى نزاي، الساتوريشن اقل من 94%، وفي ساينوزز، والسترادو صوته عالي جدا جاي من اخر الطرقة. كل دي علامات تدل على ان العيان very severe ولازم نتحرك بسرعة. طيب ايه الاسباب اللي ممكن نشوفها في عيانين الاسترايدر؟ congenital inflammatory traumatic العادي بتاع اي كوزز. طيب سوبرا جلوتيك ممكن نشوف ايه اكتر حاجة؟ النك تروما والسيرجيكال اديما، وعيانين الكارسينوما، سوبرا جلوتيك كارسينوما، عيانين الابيجلوتايتس،
جلوتك ممكن نشوف ايه، ممكن نشوف انتوبيشن جرانيولوما، ممكن نشوف يعني عيان الفوكال كورد باراليسيس يونيلاترال او بايلاترال. يونيلاترال طبعا مش كومن ان هو يجي بسترادر، لكن وارد يونيلاترال او بايلاترال فوكال كورد باراليسيس هو اللي دايما بيجي بسترايدر. سبجلوتيك اكتر حاجه سبجلوتيك ستينوزس طبعا، او عيانين الاسكليروما. وعيانين الاسكليروما هنا اندمج شويه، موجودين لان هما اندمج في الشرقيه، في محافظه الشرقيه. طيب ايه اكتر سيناريوهات بتيجي في الاستقبال؟ هتبقى واحد من الثلاثه دول. ده مجرد اكزامبلز طبعا، لكن في طبعا سيناريوهات كتيره جدا، لكن دول اكتر عيانين بيجوا بسترايدر. عيان ميدل ايج او يعني اربعينات خمسينات في الحدود دي، ميل سموكر، بيشتكي من change of voice of 1 month duration، بالكتير قوي 2 months duration، وفي dyspnea on exertion، وبالذات لما يجي ينام على ظهره بتزيد مع الوقت لحد ما تبتدي تبقى موجودة ان هو اول ما ينام على ظهره of 1 week duration مثلا يعني. و gradual onset progressive course، ده عيان ايه؟ هتلاقيه دايما heavy smoker، وممكن يكون كمان alcoholic. دول عيانين الكانسر لارينكس. ادي ده منظر سوبلاجلوتيك كارسينوما، وده منظر فوكال كورد كارسينوما، وده ترانس جلوتيك كارسينوما، يعني من اول السوبرا جلوتس والجلوتس والسب جلوتس كمان. تاني سيناريو ممكن نشوفه ان عين ميدل ايج فيميل، وهتبص على رقبتها هتلاقي السكار بتاعت الثايرودكتومي. طبعا هي هتقولك ان هي عامله ثايرودكتومي. في تشينج اوف فويس، قلب بسترايدر. ده بيبقى على مدار ايه متفاوت، ممكن تكون بعد العمليه باسبوع، ممكن تبقى بعد العمليه بسنه كمان، يعني شهور سنه. الكلام ده كله gradual onset progressive course. مشهور ان هو ممكن تلاقيها جاية بكربوبيدال سبازم نتيجة الهايبوكالسيميا، او بري اورال نامنس طبعا. تمام، دي علامات الهايبوكالسيميا. بيحصل سبازم في الاريتونيد ماسل، فبيحصل فوكال كورد باراليسيس. وده منظر اللي هتشوفه بالعدسة. الشنك اقل، يعني بص مفيش خالص 1 ملي او اقل كمان. تمام. تالت سيناريو هما عيانين ان هو حصل رو ترافيك اكسيدنت او ستروك او whatever، والعيان قعد انتيوبيتد اكتر من 10 ايام وما تعملوش تراكيوستومي. طبعا العيان لما يبقى انتيوبيتد اكتر من 10 ايام وانت شايف ان العيان مش هيتحسن دلوقتي، لازم يتعمله تراكيوستومي. ما تعملوش تراكيوستومي وبعد كده خرج، يعني ربنا شفاه وخرج، ده عيان غالبا سبجلوتيك ستينوز. يبتدي يجيلك بعدها بخرج من الرعاية ديسنيا بروجريسيف كورس، وبعدين قلبت بسترايدر. دولت عيانين السبجلوتيك ستينوزس، وده المنظر اللي هتشوفه بالعدسة. تمام. اول حاجة هتعمل ايه في المانجمنت؟ further management انت secure الاير واي، secure الاير واي باما اورال اير واي، او طبعا تبتدي تخش في الاير، يعني الاندوتراكيال انتيوبيشن. عينين الاندوتراكيال انتيوبيشن ممكن يبقى difficult في حالات ايه؟ ده حاجة عشان توضح امتى تعرف ان العيان ده هيبقى difficult intubation. اكتر حاجة هو الملمباتي جريدنج. ايه بقى الملمباتي جريدنج ده؟ اللي هو انت بتفتح بق العيان وتبتدي تشوف انت تشوف السوفت بالت ولا لا. لو انت شفته كويس جدا ده ملمباتي 1، لو انت مشوفتوش خالص ده ملمباتي 4، والباقي هيبقى في النص. طيب عيان difficult intubation وانا دلوقتي الايروي obstructed، هعمل ايه؟ كريكوثيرودوتومي. دي اسرع حاجة، خصوصا لو العيان سينوتيك ساتوريشن اقل من 94%، والعيان انت مش عارف تعمله انتيوبيشن. في بقى كريكوثيرودوتومي ان انت بتثبت اللارينكس بايديك الشمال، ده لو انت جراح رايت هاندد، بتثبت اللارينكس بايديك الشمال اللارنجيال كارتلج، وبتبتدي تعمل انسيجن لونجيتيودينال في كريكوثيرويد ممبرين، يعني ما بين الثيرويد كارتلج والكريكويد كارتلج ميد لاين، تروح واخد انسيجن في السكين، بعديها تاخد انسيجن في الممبرين. ممكن يحصل جاش اوف بلاد، مفيش مشكلة خالص، انت بتكمل بالبالبيشن، تبتدي توسع الفتحة وتروح حاطط اصغر اندوتراكيال تيوب او اصغر تراكيوستومي، اي ايرواي علشان خاطر تسكيور الايرواي. لكن الصورة اللي احنا شايفينها دي صورة ست بتبقى جاهزة في المستشفيات طبعا الكبيرة،
هي ظريفة جدا ان انت مجرد ما بتحدد اللارynx والكريكويد بتروح داخل على طول في الممبرين، وهي لوحدها بيحصل معاها دايليتور، بتروح موسع، ويبقى انت كده خلاص securing الاير واي. تمام. كريكوثيرودوتو، احنا العيان فيلد اندوتراكيال انتيوبيشن ومعانا وقت ان احنا نعمل تراكيوستومي. هنعمل ايه بقى؟ اول حاجة في التراكيوستومي ان انت طبعا تعمل بوزيشننج صح. ده تقريبا نص العملية معتمدة على البوزيشننج صح. البوزيشننج بتاع العيان بيبقى extended neck بالمنظر اللي احنا شايفينه ده. طبعا تخلي بالك ان انت لو عيان مثلا جالك في الحوادث شاكك ان ممكن يكون في اي فراكشر في السيرفايكال سباينز، ما ينفعش تعمل كده. لكن لو العيان انت عارف ان رقبته كويسه وما فيش اي مشاكل، بتروح عامل اكستنشن، حاطط مخده تحت كتافه بحيث ان الرقبه بتاعته تبقى اكستندد، فالتراكيه تبقى سوبرفيشال وسنتراليزد. طيب عملنا بوزيشننج، هنحقن لوكال، طبعا نحقن لوكال انستيزيا ونبتدي نعمل انسيجن. الانسيجن بيبقى هوريزونتال ميد واي ما بين الثايرويد وما بين السوبراسترنال نوتش، ما بين الكريكويد والسوبراسترنال نوتش. هنبتدي نعمل ميد واي ما بينهم، نبتدي نعمل الانسيجن. هنقطع السكين، وبعد كده بلاتيزم سكين وبلاتيزما سبكوتينيوس تيشو، وبعد كده تخش على الستراب ماسلز، هتعمل لها ديستكشن. بعد كده هتلاقي الثايرويد ازموس هترفعها لفوق، تعمل لها ديستكشن من تحتها وترفعها لفوق. ممكن يقابلك الانتير جاجلر برضو هتربطه، ده قبل ما توصل للسوبراسترنال نوتش. هترفع الثايرويد ازموس، هتبتدي تظهر البريتراكيال فاشيا، تعمل لها هتشيل البريتراكيال فاشيا، بعد كده تبتدي تحقن جوه التراكية لوكال انستيزيا علشان الكاف ريفلكس. بعد كده نفتح التراكية شباك، يا اما superiorly based flap يا اما inferiorly based flap، ونخيط سكين تراكية سكين. التراكيوستومي انا هشرحها بالتفصيل في فيديو تاني منفصل، بس ده كده مبدئيا التراكيوستومي وخطواتها. البريتراكيال فاشيا لازم تتشال كويس جدا عشان العيان ما يجيلوش سيرجيكال انفيزيما بعد العملية. في يعني دي من ضمن الحاجات المهمة جدا. طيب انت عيان دوت كنت بصب عليه بالعدسة قبل ما تدخله تراكيوستومي وعرفت ان هو كانسر لارينكس، ودلوقتي انت ركبت تراكيوستومي. ممكن لو انت شايف ان حالة العيان تسمح ان انت تنيمه GA وتبتدي تعمل دايركت لارنجوسكوبي اند بايوبسي، تاخد منه بايوبسي بحيث ان انت تبقى وفرت خطوة على العيان ان انت شخصته وجبت له باثولوجي اللي بيه ممكن تعمل further management، يعني شوف بقى نعمل له total laryngectomy partial whatever. ودي من ضمن الحاجات اللي بتفرق جدا في التحسن بتاع العيان، ان المانجمنت بتاعه يبقى سريع، يعني بدل ما انت تصحي العيان وبعدين تاني يوم تستنى ما يتعرض على الاصطاف وبعد كده ياخدوا الديسيجن بتاع الدايركت لارنجوسكوبي خلاص هو انت في ساعتها. ده لو طبعا حالة العيان تسمح بان انت تبروسيد GA. يعني التراكيوستومي ليها بوست اوبراتيف كير، اهم حاجة شيست اكس راي immediately. ليه؟ علشان خاطر تطمن ان انت من ضمن الحاجات اللي ممكن تعورها البلورة، ممكن يجيله نيموثوركس. تطمن ان التراكيوستومي centralized، مش ضغط على حاجة، مش معوجة، ما فيهاش مشكلة. علشان كمان تشوف لو في انفيزيما. ده منظر عيان نيوموثوركس. تاني حاجة ان انت طبعا الكف لازم ديفليت الكف 15 دقيقة كل ساعتين لمدة اول 48 ساعة، بعد كده هتديفليت الكف. ليه؟ علشان الكف دي لو فضلت منفوخة فترة طويلة ممكن تعمل بريشر نيكروزز. نغير الشاشة اللي حوالين التراكيوستومي، بتغيرها كل يوم طبعا، ونعقم الجرح وننضف كويس جدا، ونخلي ننضف حوالين الغرز تبقى لوز عشان ما يحصلش سيرجيكال انفيزيما واحنا بناخدها. نشفط من التراكيوستومي، لازم خصوصا في الاول خالص لازم نشفط كويس جدا،
2 سنتي صلاين، ممكن لحد 5 سنتي صلاين مفيش مشكلة، وبصوديوم بايكارب علشان خاطر يبقى ميوكوليتيك. remove stitches after 1 week، ما تنساش. keep patient on broad spectrum طبعا antibiotic analgesics و anti-inflammatory for 10 days. if tracheostomy tube اتخلعت من مكانها get out intubate the patient call for ENT team. يعني ما يحاولوش هم يحطوها بنفسهم، لان عادة بيحطوها فولس تراك والعيان بيقلب بإنفيزيما، ممكن يأرست كمان. لو طبعا ما تنسوش برضو الميوكوليتيك استايسيستاين كل 8 ساعات. انتي ريفلكس ميجرز علشان ده ستريسفول كونديشن، مفيش حاجه ستريسفول اكتر من كده يعني، فما تنساش الانتي ريفلكس ميجرز. فول لابس اند كوريكت اني ابنورماليتي، ده عيان جاي لك وانت فجاه فتحته تراكيوستومي، فممكن تكون ما لحقتش تعمل فول لابس، فما تنساش. لو التيوب obstructed لازم نشفط كويس، واحنا بنتصل بالاي ان تي علشان خاطر لو احتاجوا ان هم يشيلوا التيوب ويحطوها تاني. keep patient on semi sitting position علشان خاطر يقدر يتنفس وممكن ياكل عادي جدا بعد العملية. modification by tincture benzoin و steam علشان خاطر يعني طبعا التنفس من الدايركتلي كده من التراكيوستومي غير خالص من لما يتنفس من النوز، مفيش humidification خالص، فالدراي اير ده بيعمل irritation وبيعمل كف شديدة، العيان بيبقى تعبان جدا يعني. ادي ده منظر التراكيوستومي تيوب، وده منظر البيرمننت تراكيوستومي تيوب. اي عيان هيخرج من المستشفى او من الرعاية بيخرج بالبيرمننت. طيب لو الانبوبة اتسدت هتعرف منين الاول؟ ان هتحط ايدك قدام الانبوبة مش هتلاقي هوا خارج، وهيبتدي صوت الاسترادور يظهر تاني لان خلاص العين اتخنق، والصوت هيظهر، عين صوته هيطلع، فده معناه ان الفوكال كورد اشتغل، ومعناها ان الانبوبة اتسدت. هنعمل ايه؟ زي ما قلنا ان احنا في الاول هنحاول نشفط ونحط صلاين، نحط صوديوم بايكارب ونشفط كويس جدا. اتسلكت كان بيها، ما اتسلكتش هنعدي شفاط رفيع ونشيل الانبوبة خالص ننضفها، وبعد كده نرجع تاني على مدار الشفاط تاني علشان ما يحصلش التراك بيبقى لسه متكونش لمدة 5 ايام. يعني اول 5 ايام هما اهم 5 ايام لان التراك لسه اصلا متكونش، فممكن بسهولة جدا تخش في فولس تراك لو انت شلت الانبوبة ورجعت حطتها تاني. وشكرا جزيلا.